السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. نبدأ بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. قبل ما نبدأ نقول اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهزم أعداء الدين يا رب العالمين. هذا واش نقدروا ندعيو لإخواننا الفلسطينيين، ربي معاهم وربي ينصرهم وينصر الإسلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. نبداو الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي حندير الماشطو بالبطاطا وبالدجاج. نروحوا للمقادير تاع هاد الماشطو. لازم لي طريفه تاع الدجاج، الماشطو اللي راني غليتها، انا نحب نغلي غير الغليه الاولى ترفدها نحيها نصفيها. donc هنا درت الماشطو، عندي حبيبه بصل تكون كبيرة، زوج حبيبات طوماطيش، البطاطا، حبيبه تاع الحار والتوابل والزيت وكل شيء نديرو. وانا كي كنا نطيب في الماشطو تاعنا. هنا نبداو بالدوزين تاعنا. بسم الله. الطاجين راني درتو يسخن، شوية نتاع الزيت، تحبي شوية الادام. ندير البصل هو الاول هكذا، voilà يسخن شوية. ندير طريفات تاعي تاع الدجاج. كي بدا يدبل ما كان له هكذا، parce que حنديرها صوص حمراء، ما كانلاش نحمر الدجاج، كنا حنديرها صوص بيضاء. نحمر الدجاج قبل في ليدام باش نرمي لها البصل، mais كي راح نديرها حمراء donc ما نسحقش الدجاج تاعي يتحمر لي هكذا. هنا نبدا ندوزن. الحاجة الاولى نبدا ندير العكري هو الشباب. شوفوا باش نهضر لكم على هذا العكري، شوفوا راكم تشوفوا فيه حمر بزاف. نقول لكم انا المرة الاولى كي شريت العكري جاني حمر بزاف، العام الاول شريته جاني حمر بزاف، ما والله غير رميتوش. انا نشري كي نشري بالكيلو، يبعثوا لي بالكيلو. نقول لكم صدقوني رميتو parce que عم بالي فيه ال colorant، mais finalement من بعد كي سقسيت مليح هو ماشي le colorant، هو عيطولو التحميره، هو حمر هكذايا ما فيه لا colorant لا والو، mais واشن شباب بزاف راكو تشوفوا ها هو. donc الا شفتو حمر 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 ماشي اللي فيه ال colorant. هكذا ندير مغرفه تاع العكري، نزيد الحار، شوية تاع الحار هكذا. ونزيد شوية تاع راس الحانوت. شوفوا راس الحانوت نديرها على راس المغرف voilà. ونقول لكم علاش درت راس الحانوت، parce que راس الحانوت فيه القرفه، فيه السكنجبير، فيه الكركم، فيه العرق الاصفر، فيه كلش. علاه نحب شوية البنه تاعو. انا ماشي الماشطو كامل نديرها راس الحانوت، non، mais هاد la recette اللي ندير لها، فهمتوا؟ كاين ندير لها الكركم وحده مع الفلفل الابيض مع حبيبه طوماطيش. درت لكم شحال من وصفه تاع الماشطو، mais هادي نحب شوية على راس المغرف parce que فيها les épices كامل راهم الداخل في هاد c'est-à-dire في هاد الطاجين، في هاد راس الحانوت. هنا كي تقلع البصل voilà درت طوماطيش فوقها هكذايا voilà. شوفوا نخلي هذيك طوماطيش تطلق الماء ديالها، من بعد نولي ليها. نسينا حاجة ما درناهاش، هو الملح voilà. بسم الله voilà هكذا. درك واش ندير؟ نمرق شوية بسم الله هكذا. لازم نخرج نشري la bouilloire، والله غير ثلاثة les bouilloires مانيش عارفه، زوج تحرقوا لي وثلاثة ترتقت وهي تسخن في الماء، ما فهمتش علاش. obligé نزيد نخرج نشري وحده ان شاء الله اذا كتب ربي. هذه هي. هنا ندير الماشطو، نستف الماشطو كامل. انا هنا اللي درت الرطل تاع الماشطو، ما درتش حاجة كبيرة هكذا. ما تكثروش الماء بزاف parce que هذا الطاجين يجي مجمر شوية. Voilà. نقصو الفرن bien sûr هكذا، نزيد شوية نقطع الماء، بسم الله هكذا. هنايا نغطي واحد 10 دقائق. وعلى بالكم الدجاج ما فيهاش الروح. الماشطو تاعي déjà راني غليتها غليه وصفيتها. دوك نزيد مع 10 دقائق ندير البراج تاع البطاطا هكذا، نغطيها ونخليها طيب غير في ايدامها وفي la vapeur تاعها. هنا من بعد ما طابت واحد ربع ساعة هكذا، دوكا ندير البطاطا. ما درتش البطاطا بزاف، درت غير شوية هكذا. Voilà. نزيد حبيبه فلفل فوقهم هكذا. ودوكا نخليها تتجمر في عقلها كامل باش ان شاء الله نطفي لها. هنا من بعد ما طابت لي البطاطا وطاب الدجاج والماشطو، ندير او طاني طفيت الفرنوا parce que bon يبان لكم يتغلي parce que الطاجين تاع الطين يبطى باش يبرد. هذه هي. وندير له شوية تاع حشيش مقطفه من الفوق. هذا مكان. باش نقول لكم حاجة برك، انني درت مغرفه تاع قهوة تاع الطوماطيش مصبره. الا حبيتو ديروا، الا ما حبيتوش ديروا، الا دوزنتوها مليح واش عليه ما ديروش. انا حبيت نحبها شوية ناكلوا الحار وناكلوا شوية الحاجة اللي يعني donc درت مغرفه برك قهوة تاع الطوماطيش مصبره. حبيتو ديروا، حبيتو ما ديروش، الاختيار ليكم. تسمى الا درتو بزاف طوماطيش تاع الحب ما تكثروش طوماطيش تاع البواطه. الا درتو غير حبيبه كيما انايا درت حبه ولا زوج، والله ما نسيت. المهم انا زدت مغرفه تاع الطوماطيش مصبره. هذه هي. دوكا نوري لكم الطاجين تاعنا واجد. الطاجين تاعنا راه واجد قدامكم، راهو مجمر حميمر هايل طيب كما يقولوا في ادامو. Bon راني حطيت الوسمو تاع الوسمو الدرع الفضي تاعي تاع يوتيوب، قالوا لي لازم توريه كي ديري les vidéos لازم توريه. وانا من نهار الاولاني اللي جاني دوك عنده واحد 5 شهور مانيش عارفه، mais حوست في les vidéos ستو ما كاش، mais finalement راني حطيته اليوم باش يبان. ولي قاتي العقوبة الدرع الفضي، الحمد لله الدرع الفضي ديتو بنتي، اطلبوا لي ربي ان شاء الله ندير الدرع الذهبي ان شاء الله الا كتب ربي ولا قالت العمار وكانت الصحة. هذه هي. المهم bien sûr باش ننجح لازم ديما ديروا like، abonner، فعلوا الجرس باش يخرج لكم كل جديد. وهذه هي الوصفة تاعي تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقاو في وصفات اخرى باذن الله. مع اللي غنقول لكم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.